صباح الخير بتوقيتي، انا هدى، والنهارده هنقضي اليوم سوا يا جماعه. دلوقتي انا رايحه تدريب الروبوت، ده اول يوم. اوكي، انا حاسه انا سعيده قوي، حاسه انا سعيده بجد. تدريب الروبوت ده بيغسلني من جوه. بالمناسبه انا مدربه، مش انا لوحدي، في معايا 4 كمان النهارده. ف النهارده ان شاء الله هيكون يوم جميل ان شاء الله. هو الجو النهارده مش احلى حاجه بصراحه، بس مش مشكله. عندي يوم السبت امتحان كمان، عندي امتحان جيناتكس. دكتور الجيناتكس ده احسن دكتور في العالم، هو اروق دكتور في العالم برضه. المهم انا محتاجه اتحرك عشان متاخرش. يلا بينا يا جماعه. يعني ايه اللي انا حاطاه ده؟ ده كباب؟ طيب حد عنده رأي تاني طيب؟ يعني حاجه ليها علاقه حاجه ليها علاقه بالالكتريك سيركت برضه. هولدر، بطيخه، جمبري. طب هي مش أكل. تمام؟ انا المفروض خلصت، وكان عندي امل اروح. ريحه الخمسين هبت علينا. أنا بجد ما بجد الجو اتراب قوي بجد، يا ربي بجد حاجه حزينه. يلا نصلي بقى جماعه. بسبب العاصفه الترابيه بجد المكتب كله كان مردود تراب، كل حاجه كان فيها تراب. المصحف عشان كان لسه قدام الشباك، فكل حاجه كانت مليانه تراب قوي. فللاسف مضطره ان انا اقعد ارتب. مش مشكله، مش مشكله، كله تمام. مش عارفه قلت لكم ولا لا، بس انا بقيت بحب الماتشا دلوقتي. جربتها مره وعجبتني وبقيت بحبها. بص شكلها حلو ازاي. اعتقد اصلا الكوبايه دي لشوربه مش ماتشا، لسه بعمل فيها ماتشا. هو يا جماعه استنوا، انا بجد بجد لازم اقول لكم عشان انا ساعات بحس ان انا ذكيه. انتوا عارفين ده ايه؟ ده مش مشروب، دي ميه. اوكي، وانا حطاها هنا عشان تفضل ساقعه، عشان الجو النهارده بجد حر جدا. ما تنسوش انتوا كمان تشربوا ميه. وده شاي اخضر، وفي دبانه حواليا. انا مش عارفه، انا حاسه ان انا نازله لتحت وانتوا حاسه ان في حاجه. ثانيه، ممكن لو فتحت الشباك. كده احسن. انا تعبانه جدا، بس النهارده كانت تجربه رائعه. لو ما تعرفوش، تمام يا جماعه، ازاي انا مدربه روبوت؟ عشان متاكده ان انتوا هتسالوني السؤال ده. انا كنت اشتركت في المسابقه 4 سنين، والسنه اللي فاتت كنت مدربه، والسنه دي ان شاء الله مدربه. السنه اللي فاتت كنت بدرب الفئه الكبيره اللي هي الاف ال ال، تمام. السنه دي ان شاء الله هدرب الجونيورز اللي هي الاكسبلور، والتشالنج اللي هي الاف ال ال، هدرب الاثنين، تمام. فالسنه دي كانت اول سنه اجرب ادرب الاكسبلور. هو انا بصراحه يا جماعه بعرف اتعامل مع الاطفال الحمد لله. بس النهارده قعدت ساعتين مثلا، مش انا لوحدي، انا ومدرب كمان ومديرة الأكاديمية كمان، قاعدين بنقنع بنتين إن كيلو الحديد وكيلو القطن قد بعض. هي مش مقتنعة، لا هما مش مقتنعين. في ولد كمان وقف وحلف إن البطاطس ليها 2 بولز زي البطارية. ف تدريب الإكسبلور أصعب بجد، بس مش مشكلة. بصراحة أنا حاسة إن أنا مستمتعة. بحس إنه يعني انه كأنه ربنا بيستخدمني في الحاجة اللي انا اقدر ادي فيها. ف... فالحمد لله بجد، الحمد لله. عندكم فرصة ان انتوا تنزلوا تعملوا عمل تطوعي او تشتغلوا، بجد حاولوا تعملوا كده، عشان فعلا فعلا هتتبسطوا وهتتعلموا كتير ان شاء الله. المهم، حاجة بس عايزة اقولها قبل ما انسى. لو في فيديو النهاردة حسيتوا ان انا productive قوي وبعمل حاجات كتير، انتوا عارفين انه احنا متفقين ان اي حاجه بنشوفها على النت مش دايما حقيقيه. امبارح انا كنت مقريفه ومش قادره اتحرك، حرفيا كنت قاعده طول اليوم بوزي مترين قدام وما قمتش عملت اي حاجه في حياتي. فعشان كده النهارده المفروض اعمل حاجات اكتر. وحاجه كمان، انا مقرره من اول ما صحيت من النوم ان النهارده هيكون يوم productive. ايا يكن ايه اللي هيحصل، النهارده هيكون يوم productive. انا محتاجه اخلص حاجات كتير جدا.
بس فلو انتوا محتاجين تخلصوا حاجات كتير جدا اهلا بيكم، ولو انتوا مش محتاجين تخلصوا حاجات كتير جدا وانتوا في الاجازه فاهلا بيكم برضو، عشان انا عارفه ان اتس فن يعني ان انتوا تتفرجوا على الفيديوز اللي شبه كده. يا جماعه ايه رايكم في الاسدال؟ اوكي ده اللبس اللي انا هلبسه في البيت. بصراحه مش قادره البس اي حاجه، الجو حر قوي يا جماعه، بجد الجو حر قوي النهارده، وكمان التراب اللي حصل ده بجد الوضع كان صعب. دلوقتي هعمل جورنالينج يا جماعه. سؤال النهارده اللي هكتب عنه هو ايه النجاح بالنسبه لي. ممكن اتناقش معاكم في موضوع ايه النجاح بالنسبه لي، وانتوا كمان لو حابين تتناقشوا معايا في الكومنتس. انا بقرا كل الكومنتس، اوكي، بقراها كلها بس مش برد عليها كلها، بس بقراها كلها يعني 100%. لو حد كتب لي كومنت في يوم من الايام انا متاكده انا شفته. المهم فانتوا ممكن تتناقشوا معايا في الكومنتس وهديكوا قلوب، عشان بحب قوي ان انا اقعد احط قلوب كده، بحس ان انا سعيده ان هو بجد يا جماعه، بحس ان انا بتخيلها بجد انه شخص قدامي وقال حاجه جميله فانا قمت عملت له كده. المهم ايه النجاح بالنسبه لي؟ يلا انا ليه طلعت قلمين من نفس الحاجه؟ الصبح وانا برتب المكتب قمت رتبت الادراج كمان، فكانت جميله يعني. انا عايزه هنا. طيب يلا بينا هكتب ايه هو النجاح بالنسبة لي. اوكي بصوا يا جماعة، انا بصراحة اول حاجة بالنسبة لي انه يعني الحمد لله انا دماغي بتشتغل كده دلوقتي، الحمد لله انه اول حاجة بالنسبة لي احنا مخلوقين ليه؟ مخلوقين عشان نعبد ربنا. فالنجاح بالنسبة لي ان احنا نكون مكونين علاقة قوية مع ربنا، يعني نكون مؤمنين، نكون بنتقي الله، بنخاف منه، بنحبه. فاعتقد دي اول حاجة هكتبها، انه بناء علاقة. تاني حاجة يا جماعة، مش عارفة هنكون زي بعض في الرأي ده ولا لأ، بس النجاح بالنسبة لي انه الناس اللي حواليا تحبني. انا عارفة يا جماعة لما بيجوا يتكلموا في التنمية البشرية مش لازم كل الناس تحبك وما اعرفش، لا انا بالنسبة لي لازم كل الناس تحبني. سوري النقطة انه لو في حد ما بيحبنيش وهو انسان سوي يعني، فممكن اكون انا عملت حاجه من غير ما اقصد، يا اما بقى هو بقى حقوده غيره بتاع وحاجات كده، بس يعني انه على الاقل الناس المهمه ليا تحبني، اهلي، صحابي، زمايلي في الشغل، في المدرسه، في سوري يا جماعه انا في الكليه دلوقتي، انا هتخرج بعد، يا نهار ابيض هتخرج، يا رب اتخرج، قصدي يعني هخلص سنه اولى بعد 17 يوم، يا رب يا رب. المهم فانه يعني انه اكتب ايه؟ ممكن اكتب انه بناء علاقات قوية. بناء روابط عاطفية مع الناس اللي بتعامل معاها كل يوم. انا الكلية بتمتحني يوم السبت والتلات، فانا بحس ان انا في ايام الامتحانات يوم الجمعة والاثنين غير كده ما بحسش بحاجه، ببقى قاعده كده كاني في الاجازه مثلا. انا بجد ممكن اسمي فيديو النهارده productive day in my life في الاجازه مثلا محدش هيحس بفرق المهم لا بس ان شاء الله هقعد اذاكر بعد شويه، بس برضو يعني مش حاجه يعني، فاهمين؟ المهم ما علينا. تالت حاجة النجاح بالنسبة لي ان اكون شخص سعيد. بصراحة شخص سعيد، اعرف اجيب فلوس طبعا يعني بطرق مختلفة، يكون عندي كذا مصدر للدخل، انه يكون عندي مهارات، زي مهارات التواصل والتفكير المنطقي والحاجات دي كلها. ايه تاني؟ ايه النجاح بالنسبه لك يا تكون الحياه حلوه؟ اوكي، تعملي الحاجات اللي انت بتحبيها. اعمل الحاجات اللي انا بحبها، صح، واحب نفسي الحاجات اللي بحبها. اي خدمه. شكرا اعمل حسنات جاريه، اللي هو تساعدي الناس يعني. انتي عارفه انه من الحسنات الجاريه العلم اللي ينتفع به، يعني انتي لو علمتي حد يبقى اي حاجه، انه مش شرط بقى يقولك علميه سوره الفاتحه وده، لا حرفيا اي حاجه لو علمتيه ان 2 + 2 = 4 وهو هيفضل طول حياته 2 + 2 = 4، ده علم ينتفع به. فاتوقع كده خلاص.
1 2 3 4 5 6 7 8 8 نقط اعتقد. حلو، نايس. خلصنا دي ودي. اوكي، احنا يوم كام؟ النهارده المفروض اكتب بتاع الاسبوع اللي هو تخطيط الاسبوع، بس مش مشكله. الجونيورز، بدأنا الجونيورز. بجد يا جماعه انا من اهدافي الشهر ده ان انا انام كويس. انا بجد بقالي كتير جدا ما بنامش كويس. اكيد باين يعني، بصوا الهالات السوداء واكره اللي هي تنام 12 ساعة كده. على فكره ما بنامش كويس بجد، ده انت غيبوبة. ما بنامش كويس يا هبه والله. لا قصدي يعني طول حياتك غيبوبة، لكن دلوقتي عامة ما بتناميش كويس. ايوه هي عايزة بقى ترجع لحياتها الطبيعية اللي هي تنام أيوة. 12 ساعة في اليوم. ما بنامش 12، عايزه انام 8. اللي انتي ماسكاها زرع، اللي انتي ماسكاها دي اسمها ايه؟ مسك الليل. انتي عارفه ان الورد ده بيفتح بالليل بس، وبيعمل ريحه باين من حلوه الاسم. قوي. بيعمل ريحه جميله قوي. يعني انتي عارفه ان هو بالليل؟ بيطرد الناموس. اوه دي تحفة دي. بس انتي مش هتشميها دلوقتي، لما تفتح هتشميها، بس هي مش هتفتح بالليل عشان لسه صغيره. يعني هتكبر بتاع اسبوع كده وهتلاقيها فتحت بقى، بس مش تفعصيها عشان ما تموتش. اكيد يعني مش هفحصها يعني. ماشي. المهم عايزه بس ابقى اخطط للاسبوع ده، بس ايه، بعد ما اذاكر شويه عشان حاسه انا بتدلع وقاعده برغي وبتاع. اوكي. بجد يا جماعه انا ممكن احلف ان اروع حاجه في العالم هي الشاي الاخضر بالنعناع ده. بس اخد بريك صغير، هخطط للاسبوع ده، وبعد كده بقى هقوم الف والعب بصراحه يعني، عشان قلت لكم احنا صرحاء مع بعض، تمام؟ ومش شرط هو الراجل يعني الراجل ده ثالث مره يعدي. المهم قلت لكم قبل كده مره زمان ان احنا بشر مش روبوتات، ف مش لازم نكون قاسيين على نفسنا، يعني مش هنعلق نفسنا حبل المشنقه. فهقوم العب حتى وانا لسه ما خلصتش المذاكره عادي يعني، عشان اخد بريك وبعد كده هرجع اكمل ان شاء الله. بجد يا جماعه فكره انه احنا المغرب والشمس كده، مش عارفه، بهدلوا الوقت. المهم يلا بينا نخطط للاسبوع من اول 1/6 لحد يوم 7/6. عندنا ايه من 1 ل7؟ بصوا يا جماعه، عشان يعني لو انتوا عايزين تعرفوا ازاي بخطط الاسبوع، اول حاجه بكتب الحاجات اللي هتحصل الاسبوع ده، تمام؟ انه مثلا عندي امتحان كذا، او عندي مثلا تسليم حاجه كذا. بعد كده بكتب الحاجات التانية اللي انا عايزه اعملها، انه مثلا لو في حاجه معينه انا ما ذاكرتهاش فاكتب ان انا اذاكرها، لو في حاجه معينه محتاجه ان انا اكتبها اكتب ان انا محتاجه ان انا اكتبها، لو في حاجه معينه محتاجه اشتريها كده، فاهمين؟ فبالطريقه دي انا ما بكتبش تو دو ليست كل يوم. بصوا يا جماعه، بصراحه حياتي في ثانوي كانت فيها وقت فراغ اكتر من حياتي في الكليه. فكنت بكتب تو ليست كل يوم، كنت بقى عايشه حياتي. دلوقتي انا يعني محتاجه كده حاجه تفكرني بسرعه انا عايشه فين النهارده، يومي. فعشان كده بعمل التخطيط الاسبوعي وكمان تخطيط الشهر. بصوا تخطيط الشهر كان سكر ازاي، كان شكله حلو. المهم يا جماعه الكاميرا بالشقلوب، فانا مش بكتب بالشمال، انا بكتب باليمين عادي. كذا مره كان بيجي كومنتس بتكتبي الشمال، الناس مخطوطه كده، لو عادي يعني لو بكتب بالشمال عادي مفيهاش حاجه. المهم هبدا دلوقتي اكتب الحاجات اللي انا محتاجه مثلا ايه اعملها. بس كده انا خلصت، هقوم اصلي والف والعب، وبعد كده ارجع تاني اشوف الحاجات اللي المفروض اذاكرها. الشاي الاخضر بالنعناع تاني احلى حاجه في العالم بعدكم. المهم انا قايمه دلوقتي خلاص.